ضربها وراح انكسر. طبعا هو هنا اول حاجه كسر السميل اللي هنا اهو بالظبط، ده الاوضه وكسر السميل اللي هنا اهو. فطبعا بالتالي الاثنين اتقطموا، راحت محمله ونازله، ده وزن راحت نازله تحته، عشان كده جايبه الخط ايه بتاع الشرخ افقي. لو كان الكسر من جهه واحده كان الشرخ ده هيميل، عشان كده الشرخ جه افقي لان الكسر من الاثنين وفصل السميل تماما ونزل تحت المسافه اللي هو ايه مبينه عندنا في الشرخ ده. فطبعا ده عشان الناس ما تزعلش وتقول علاج ومش علاج، ده طبعا هيتم تدعيم للسميل ده بالكامل. معلش ده اللودر هنا خبط، مش السميل ده خبط الحيطه بتاعتهم هم بتاع المنور، ولما الحيطه وقعت على الحيطه دي، عشان هنا الحديد اكيد بايظ بتاع الحديد بتاع السميل، فما استحملش الرزعه اتقطم.